السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. اليوم غادي نشارك معكم هذا الطبق ديال الكسكسو بطريقه جد عمليه في التحضيرات ديالو، بسيطه والنتيجه راه كتكون رائعه في المذاق. وكذلك هكايا المراحل ديال التحضير ديالو راه كتكون سهله. نتمنى انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي تعجبكم النتيجه. هنايا غادي نبداو بالنسبه للتحضير ديال البرمه. كنديروا القياس ديالنا ديال الزيت. درت هنا زيت نباتي وزيت الزيتون تقريبا واحد 3 ديال المعالق، اللي كتبقى النوعيه اختياري، يمكن لي نديرو غير زيت نباتي. بالنسبه للحم كذلك عندي هنايا اللحم ديال البكري، النوعيه والكميه تيبقاو اختياريين. كنديرو بهذه الطريقه هذه. اول شيء كنديرو القياس ديالو في الملحه، منها كيتقلى مزيان اللحم ومنها كيتشرب لينا وكيتلذذ وكيجينا بنين بداك المذاق ديال الملحه. اول شيء في هذه الطريقه هذه، وغادي نضيفوا له هنايا بعد ما كيتشحر لينا بديك الطريقه كنضيف واحد القياس ديال البصله. هاد الحبه متوسطه، من الافضل الا كانت عندنا بصله من النوعيه البيضاء كتهكايا كتسهل انها طيب وكتذوب لينا في المرق وما تبقاش تبان. الا ما كانش عندنا نضيفوا غير البصله الحمراء، غير هي كنشحروها في الاول مع اللحم، عاد كنضيفوا ليها الماء. هنا غادي نضيفوا التوابل اللي فيها السكنجبير والخرقوم البلدي والابزار. هادو التوابل اللي كيتواتاو في البرمه ديال الكسكسو. الابزار هنا كنديروا فيه غير نصف ملعقه، ما كنكثروش منه. وكنرويو بالقياس ديال الماء فاش غادي يطيبوا مع واحد الكاس ديال الحمص اللي كنكونوا مرطبينه على اتساع باش كيسهل معنا في الطياب. على نار كتكون متوسطه كنخليوهم يكملوا الطياب ديالهم. وهنا نبغيكم تشوفوا هذه المرحله ديال التحضير ديال الكسكسو، راه كتكون عمليه والنتيجه كتكون رائعه. اول شيء هنا في القصريه كنديروا القياس ديالنا ديال السميده. هنا عندي السميده من الحبه اللي كتكون فيها متوسطه تقريبا 1 الكيلو. كنديروا له واحد الملعقه كبيره من زيت الزيتون من الافضل، وكنحاولوا نلبسوها ليها مزيان اول شيء. عاده كنبداو نديرو في الرشيشات ديال الماء تقريبا واحد الكاس ديال الماء. كنديرو هكا على دفعات هكاك مره حتى كتنشف لينا السميده. عاده كنضيفو ثاني رشه من الماء وحنا كنخلطو غير بصبعنا، منها كيتهوى وكيتشرب لينا داك الماء هكاكينا، ومنها الحبه كيتضاعف الحجم ديالها. فهاد الطريقه هذه الا كنا بغينا نتحصلوا على السميده اللي كتكون فيها الحبه غليظه تقريبا بحال ديال الكسكس اللي كيكون في الباكيه، فكنديروا هاد العمليه راه كنتحصلوا على نفس النتيجه تقريبا. وكيجي كامل هكينا مفتول وما كيتعجنش نهائيا وما كيتكورش كما كتشوفوا، وما كنحتاجوش اننا نغربلوه. غير هكايا كنبداو نخدموا بهذيك الطريقه، راه كيجي كامل مفروق حبه على اختها كما كتشوفوا. صافي في هذه المرحله هذه كنجمعوه في الكسكاس باش كيدير التفويره الاولانيه اللي كتاخذ شويه الوقت هكاكينا تقريبا واحد 10 دقائق كيتفور مزيان، لان غادي نديروا له واحد المرحله اخرى في التحضير ديالو. ما كنساليو من السميده كندوزو للتفايه اللي عندي واحد 2 حبات كبار ديال البصله اللي النوعيه كتبقى اختياريه. درت هنايا تخليطه بين الحمراء والبيضاء، يمكن لينا نديرو غير البصله البيضاء. كنديروا ليها القياس ديالها ديال الزيت. درت هنايا قياس زيت نباتي تقريبا واحد 2 معالق كبار. وهنا ضروري اننا نديروا ليها قياسها في الملحه باش كنوازنوا الحلاوه ديال السكر. وكنديروا واحد شويه ديال الابزار وشويه من الخرقوم البلدي وشويه من السكنجبير، التوابل اللي درنا في البرمه. صافي وكنخليوها على نار كتكون مهيله. ضروري اننا نديروها على نار تكون مهيله باش ما كتحرقش لينا من الاول ديال الطياب ديالها حتى الاخر. كنخليوها حتى كتهبط وكتطلق المياه ديالتها. عاده كنحركوا دوك التوابل مزيان، وهنا كنرويوها بواحد شويه ديال الماء مع مره كنبقاو نرقبوها في الماء وفي التحريك ديالها. الكسكسو من بعد ما تفور مزيان كنرويوه بالماء يكون غليان من الافضل. كنعوموه كامل وكنخليوه راه كيتقطر كامل من الزيت ديال الماء وكيضاعف الحجم ديالو. راه ما كيتعجن، بالعكس كتجي كامله الحبه مفروقه على اختها وكيجي هكا كاينه مضاعف الحجم ديالو. كنخليوه كيتشرب الماء وكيتقطر كذلك. غادي ندوزو البرمه اللي كنرويوها اللي خاصها الماء، وكنضيفوا ليها الخضره اللي كتاخذ شويه الطياب، منها اللفت هنايا والخيزو. الكميه ديال الخضره تتبقى على حسب الاختيار ديالنا. غادي نضيف للمرق هنا واحد الطريف ديال القرعه الحمراء اللي كنحكوها في الحكاكه رقيقه، كتعطي الختوريه وكتعطينا مذاق لذيذ للبرمه. من الافضل الا كانت متواجده عندنا القرعه الحمراء كنضيفوها، راه كيعطي واحد المذاق لذيذ وكذلك الختوريه. كنرويو وكنضيفوا الخيزو. الا كان عندنا الخيزو بهذا الشكل هذا القلب ديالو تيكون طري فكنضيفوه بهكا كاينه ما تنحيدوه شي.
كنرجعوا للكسكسو من بعد ما كيتشرب مزيان وكيتصفى من داك الزيت ديال الماء وكيتضاعف الحجم ديالو كما كتشوفوا. كيجيو كاملين الحبات مفروقين. كنخليوه هكا كيناو وتنردوه للبرمه باش كيكمل التفوير ديالو. كيدير تفويره بهذيك الطريقه. البصله هنايا ولا تفايه من بعد ما دارت نص طياب كما كتشوفوا. دائما على النار كتكون مهيله. كنديروا ليها القياس ديالها ديال الزبيب. هنايا واحد الكاس كبير اللي درت هنايا غسلته مزيان في الماء يكون سخون من الافضل. وكنضيفوا كذلك القرفه والسكر. هنايا تيبقاو على حسب الذوق ديالنا. ملعقه كبيره من القرفه وجوج معالق كبار من هكايا السكر سنيده. يمكن لينا نعوضوه بالعسل. كنديروا شي شويه ديال الماء باش كنرويوه هنا مره وحنا كنراقبوها في التحراك ديالها حتى كطيب وكتعسل. بالنسبه للسكسو بعد ما تفور مزيان كما كتشوفوا صافي كنردوه للقصريه باش كنكملوا المراحل ديال التحضير ديالو اللي فيها الملحه وكذلك زيت الزيتون. كما كتشوفوا هنايا راه كيكون كامل مفروق الحبه على اختها. راه ما كيكونش معجن نهائيا وكيكون شبه طيب. هنايا تتبقى له غير التفويره الاخرانيه وراه تيكون واجد عندنا. صافي كناخذوا القياس ديال الملحه اللي غادي تخصنا وكندوبوها في واحد الكاس ديال الماء يكون بارد وصافي. وكنبداو نرشوا بها الكسكسو مع اضافه ديال زيت الزيتون. الزيت هنا راه كتكون ضروريه باش الحبات هكايا كاملين تيجيو بنان وكذلك كيجيو مفروقين كاملين. كنبداو نرشوا بالقياس ديال الماء مره وكنبقاو هكايا كنخلطوا فيه ولا تنحركوه حتى كيتهوى كامل وكيتشرب داك الماء اللي ضفنا له. تقريبا واحد 2 كيسان قياس كاس العنبه. الماء هنا تيكون غير بارد. صافي وكما كتشوفوا راه بدا تيضاعف الحجم ديالو كيجي كامل مفروق. كنردوه هنايا باش كيدير التفويره الاخرانيه اللي ما كتاخذش هي تفويره وقت كتير. تقريبا غير كيطلع فيها الفوار صافي. الوقت اللي غطيب لينا فيها ما بقى لينا من الخضره اللي فيها القرعه. هنايا درت قرعه خضراء وقرعه الحمراء. القرعه الحمراء من الافضل نخليو ليها القشره ديالتها باش تبقى لينا صاينه. واحد الربطه ولا هكايا حزمه نتاع القزبور والمعدنوس. انا هنايا عندي فيها غير المعدنوس. كنضيفوهم بجوج الا كانوا موجودين. ملعقه صغيره من السمن الحار كيعطي مذاق لذيذ الا كان متواجد كذلك. هنا مطيشه اللي تنحيدوا لها القشره والزريعه وتنفرموها مزيان تقريبا واحد 2 حبات. وكنحطوا هكايا الكسكسو ديالنا كما كتشوفوا. كنديروا دوك الحفيرات هكا كاينه باش كيسهل ان يدخلوا التفوار هكا بسهوله. وكنراقبوا البرمه ديالتنا الا خصها الماء ولا خصها الملحه. وكذلك بالنسبه للخصوريه ديال المرق صافي راه كتكون كلشي واجد. كذلك بالنسبه هنايا للتفايه راها واجده كما كتشوفوا. جات اكثر من رائعه على نار كتكون مهيله. كتكون واجده عندنا كتجي معسله وكتوقف على الزويته اللي درنا لها في الاول. كتجات اكثر من رائعه متوازنه بين الحلاوه والملوحه. عطاوها مذاق مميز وجات بهم مزيانه. الكسكسو هنايا من بعد ما وجد في الطياب كنضيف له هنا واحد شي شويه ديال الزبده بلديه الا كانت متواجده راه كتعطي مذاق لذيذ. كذلك اللي تيحب فيه هكايا السمن كيضيفوا في هذه المرحله وهو باقي سخون. صافي وكنقدموه في الطبق ديال التقديم. ما كنحاولوش هنايا نهويوه ولا هكايا نخلطوه بالكثره باش ما يبردش لينا. راه تيكون كامل هكايا مفروق واخا تيبان لينا هكا كاينه مكركب لكن راه الحبات كاملين مفروقين. صافي واول شي هنايا في الطبق ديال التقديم كنديروا الرواه هو الاول. كنسقيوه بالروا ديال البرمه. كما كتشوفوا الختوريه ديال المرق راه جات بنينه ولذيذه. كنستفوا الخضره بديك الطريقه ديال التقديم كتبقى اختياريه. كنضيفوا هنايا اللحيمات درتهم في الوسط وضيت فوق منهم التفايه. جا مذاقو رائع والتنسيم ديال هاد المكونات كامله جات عطاتنا واحد النتيجه فيه رائعه ولذيذ. نتمنى انكم تجربوه بهذه الطريقه البسيطه وجد عمليه في تحضير القصريه ديال الكسكسو اللي كتكون تقليديه وبنينه في نفس الوقت. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسونا في اللايكات ديالكم والى ملتقى اخر ان شاء الله. مع السلامه.